يا رب أدعوك بعزتك وجلالك أن لا تصاحب لي حاجة ولا تعظم علي أمرا ولا تحني لي قامة ولا تفضح لي سرا ولا تكسر لي زهرة. اللهم سخر لي الأرض وما عليها وافتح أبواب توفيقك. بسم الله خير الأسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء، بسم الله افتتحت وبه ختمت وبه أمامت، بسم الله أصبحت وعلى الله توكلت، هو الله ربي لا أشرك به أحد.